من الأصوات الشجية إلى الصور الشعرية اللامعة الذي سوف تزرع البسمة والجمال والرونق الرائع في هذا المهرجان، إلى ذلك الشاعر الذي يكتب قصائده على الماء لتروي الظمآن شعرا، وأحيانا يكتب قصائده على الهواء ليستنشق منه العاشقين والذائقين. أنا وأنتم والشاعر المبدع والرائع علي كريم، استقبلوه بالتصفيق الذي يليق به. الله يحفظك سيدنا. يا الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبارك لكم هاي الولادات المحمدية، وجعلنا الله وإياكم من السائرين على نهج رسول الله بحق الصلاة على محمد وآل محمد. أنا ما أطول عليكم، عندنا ضيوف وخطار وشعراء وما أخذ من وقتكم يا تاج راسي، فدوا أروح لكم سيد. أراد جبرائيل سلام الله عليه الهبوط على رسول الله، فكان كلما نظر من السماء يرى أمير المؤمنين جالس مرتان، وفي الثالثة وإذا بجبرائيل ينادي من السماء: علي صير على صفحة خل اشوف القاع، اريد اعلن بهبط، صار لك كم يوم مزاحمني بقعدتك، وين احط بالماي، ظل براحتك خل الرسول يقوم، واحد منكم يظل ماشي الاثنين، ركن القاعل بصفحة الزحل مثلوم، علي شقد انت، علي صير على صفحة خل اشوف القاع، اريد اعلن بهبط، صار لك كم يوم مزاحمني بقعدتك، وين احط بالماي، ظل براحتك خل الرسول يقوم، واحد منكم يظل ماشي الاثنين، ركن القاعل بصفحة الزحل مثلوم، علي شقد انت، واحد منكم يظل ماشي الاثنين، ركن القاعل بصفحة الزحل مثلوم، علي شقد انت، ليش بكل مكان القاك، واحد بس اشوفك ب12 معصوم، فهمني على كيفك خادمك جبريل، اريد اعرف بظهرك كم نبي مضموم، تفضل ما تقلش دعوة يا ابو حسين، بيتك ما يرد خطاره لو مهدوم. جبريل استراح ام الحسن بالبيت، كانت قاعدة تلبس الباب هدوم، الزهرة تقول باكر واحد برمضان واحنا معلمين الباب عندنا يصوم، خطار الرسول نحطه فوق الراس، ما وقفنا سائل مو ملك على الباب، المحتاج ويطب يلقى الحسن موجود، ياخذ حاجته ويطلع. تفضل ما تقلش دعوة يا ابو حسين، بيتك ما يرد خطاره لو مهدوم. جبريل استراح ام الحسن بالبيت، كانت قاعدة تلبس الباب هدوم، الزهرة تقول باكر واحد برمضان واحنا معلمين الباب عندنا يصوم، خطار الرسول نحطه فوق الراس، ما وقفنا سائل مو ملك على الباب، المحتاج ويطب يلقى الحسن موجود، ياخذ حاجته ويطلع بدون حساب، ذهب ما نشتري نخاف على فضة الضوج، زحمة قبالها وطار الذهب ينجاب، ما علمنا ما ذهب ما نشتري نخاف على فضة الضوج، زحمة قبالها وطار الذهب ينجاب، ما علمنا نخلب بيتنا على الماي، ندري وكنا للطف حاسبين حساب، كلها تصيح لشلونك يا بير حسين، إذا عباس يتعدى على عتبة باب، ما خذنا الطمع بقراية القرآن، ما قلبنا غيره ولا فتحنا كتاب، حتى البينا يحلم يقعد من النوم يلقى عيونه حمرة وخده كله تراب، يم وجوهنا تشوف النوار السود، وبياض جفوفنا مطلع القطن بيعيب. اجينا بوقت بي ما يمشي حتى الميل، الطمع خلى البشر يم قلبه حط الجيب، ما ضمينا درهم عن شخص محتاج ولو ما يدري بينا الما يعرف الغيب. محمد والحسن وحسين والعباس وانا وفاطمة، ستتنا كنا بجيب فقرة وخيرنا مشبع النمل والطير، ما طولنا دينا ولا الثقاه العيب، لأن يتشابهن ما نزلن من الراس البشر، باثنين يعثر بالملح والشيب. صلوا على محمد وآل محمد. الله يحفظك حجي. فهمت أفكارك الما ينسقن بالماي، وعزلتك راي حر عن الحكي الزايد. فهمت أفكارك الما ينسقن بالماي، وعزلتك راي حر عن الحكي الزايد. انتظرتك تختم الميزان فارغ كان، صعب استوعب الدنيا بشخص واحد. قريتك لكن التاريخ ظالم كان، مكانك بالحرب ما ماخذ القائد، اخذ لك واحد يقل العلي ايش تحتاج. هنا شوف اهتمام الولد بالوالد، هنا شوف ايش كثر كان الحليب بخير، مو خلف وظل مقابله وقاعد بخيت الضايق التمن الكله فلوس، وما كل حتى لو من زادك الزايد. بخيت الضايق من فضالة الخطار، يل ما سمعت خطارك شرايد. يا عصة محمد من يريد يقوم، والشاهد الما يحتاج لك شاهد. نشمك بالشفاف الماسح الشباك، ونحلف بالبصف الزايرك قاعد. حكمتك بيتت شمس الظهر بالغار، الوحي مقضيها يمك نازل وصاعد. وصلنا المرحلة من نريد نبكي عليك نتقابل، وفاقد يلطم الفاقد. الله يا افراق الصاحب البي خير، شلونك وانت صاحب ووالد. بعزائك نركض ندور الدمعة بروح، أخف من ركضة المن والدك شارد. صلوا على محمد وآل محمد.